خير والعافية، رمضان كريم، ينعاد عليكم بالصحة والسلامة يا ربي. اليوم احنا بأحلى مكان بالعالم، احنا بكربلاء. اجينا بمناسبة تكليف روان بنت اخوي الكبيرة، ما شاء الله طالعة بالحجاب تخبل. هاي رونا ما شاء الله. هلو عمو. عمو، انت لبست الحجاب، بعد ما تذبينه؟ تمام، الله يحفظك يا عمو ويوفقك وينور طريقك واشوفك اسعد انسانه يا بعد انت. طبعا روان بنت اخوي الكبير، كبيرة العفو، بنت حيدر الكبيره، فهي اول طفل صار البيت رشق، فكلش مستعزين بيها ونحبها. تمام عمو، يا بعد روح انت، يلا حبيبتي. روح على ال wire ثلاث مرات هو نزل. جيت وشوفني بيا حال، اجيت وشوفني. سافر مركبي، دموعي بدت اجواء رمضان عندنا. شباب، بنات، ساعدوا امكم بالبيت، ساعدوا خواتكم بهذا الشهر لين تقعد خطيه المرأة. اي والله تعبان. الام ولا الاخت يقعدن ينفخن ويطبخن. شوف علاوي دابين عليه الجبن، علاوي مرته الجبنات اخوي. فاهم شو الساعة؟ انور. كل سنة مساعديني. حجيت برمضان تكيفين؟ اي والله. لان تلتم العائلة وكلها تساعدك. الله هاديهم. طبعا. خلنا اشوفكم بعد شوي شو يسوي. شو اسمع، انت شنو دابين عليك؟ صاج. ها؟ صاج الفلافل. شنو؟ صاج فلافل. زوين، ذابين علي صاج فلافل. شوفوا ترتيب الحجيه. هاي اليوم احنا وين الحجية السحور احنا اشتغلنا، شوفوا. اليوم السحور قانون بيد الله. شوفوا الترتيبات، ترتيبات الحجيه. خلنا نشوف. النسوان هم الصوم لازم. والله النسوان تتعب بشهر رمضان. زوين، ها يما كان الخس هذا. زين كل سوالف. يلا يلا. مو مسوي diet على اساس. الحجية جاي يسوين هنا؟ يما والله كبه ما تحمل. ها جاي تقلل كبه. شوفوا مجهزة شغلها هذا كله. هي مو بس اول بداية رمضان. لا صدق. بس اول اسبوع ترتب. هذا خصم من الفلافل لحقتنا حتى برمضان. بس اول اسبوع. يما هيك اللي ترسل صحني. سوي لك بعد صحن، سوي لك بعد صحن. والجبن. بس علاوه مو كلش شنو عندنا حمام. علاو مرته. نازك هو class على class. مرته يا علاو. ويعول الزلاج. عوفه عوفه. سوي لك بعد صحن. هيك مثل انوار، شوف شلون مرتب. يلا يما يلا، طلعي طلعي، راح يسحب ساك. شو السالفة؟ ولوي. المجال. تقول عبالك من المطعم طالبها. يما كان يطلع. ما يصير كله تاكلك عظم العتا زحمة. اه. والله. إيه. هذا شو يطلعها وياكلها. هم فلافل، شلون فلافل؟ طيبة طيبة زوين. اول غاصات. زين يوم اطلع انت، لا تشتغل. اطلع يلا. قول اطلع. اكيد بكل بيت وبكل عائلة. اه من زوين كلهم ياكلون هلا زوين. اي والله صدق، بس انت زوين باقيين بيلعبوا. لا روح، يلا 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 يلا. يلا تطلعوا. يلا. انا ساعد، انا ساعد. اوف، لا ما تساعد. اريد مساعدتك. خوي روح روح، لا روح. اطلع برا يلا بالله. والعباس بد لزقه. شنو هالوضع؟ ايش اسوي له؟ بابا بابا وين يضم الخيار بجيبه. هلا هلا بالحجيه، يلا راح ظل ساعدني، ظل كمل. وانا جاي هيك بس واقف يما جاي اسوي لها واهس. طبعا البنات النسوان بشهر رمضان كل شيء ما تريد، بس سمعها كلام حلو تمام ونطيها طاقة، قولها عاشت ايدك، جاي تعبين، السفرة تخبل وهيك، والقران هذا الكلام يخليها ثاني يوم تسوي لك اللي تريده. القران الكريم النسوان بصورة عامة والبنات بشهر رمضان تدرون شو يردون؟ هسه انا متونر تطلع، قالت ابقى يمي ولا تطلع ساعدني، وانا ما جاي اساعدها. ها شوفوا اجيب هاي واخليها هنا، بس جاي اسوي لها طاقة ايجابية، جاي اسمعها كلام حلو، عاشت ايدك يمه، السفرة حلوة، الاكل حلو، شكله حلو. فبهذا الشهر سمعوا نسوانكم وبناتكم كلام حلو تنطوها طاقة ايجابية. هسه امي جاي يمي. جابوا. ابوي تو يمه ايش قال لك؟ كلام ايجابي طاني، يعني باكر احتاج ايش راح اسوي بعد. شوفوا أيوة. تو ابوي جه قال لي وأنا شنو هالترتيب كبيرة بالعمر همين. شنو هالتحضيرات هاي، تقول باكر محتارة شو اسوي. فنصيحه لكل شاب متزوج، الكل ابو عنده بنات زوجته بالبيت، سمعها كلام حلو بهذا الشهر، لان اكثر شهر تتعب به المرة هو هذا شهر رمضان. تحتاج شو تسوي؟ تطبخ، تقعد انت نايم هي تقعد للفطور تجهزه، تفطر انت ترتاح تشرب شايك، هي تفكر بالسحور. جاي تسوي، جاي تقلى هنا كبه، وبالمطبخ الحار تقلع عروق وداعت امك خطيه تروح وتجي. الله يحفظ الامهات ويوفقهن ويطول بعمرهن. هذا هنا شوفوه، هذا الشاي، خلنا اقلب، انا وظيفتي اقلب بعد ما مستوي. قلنا لها يمه جاي ترتبين وسوينا لها واهس، تقول يا مطاعم انا احسن من المطاعم. باع شلون تسوي الصاج. هلا هلا مع الثوميه، خلينا نجرب والله، خلينا نجرب، خلينا نجرب نشوف. هاي صاج فلافل، نخليه هيك بالثوميه. والقرآن، والقرآن طيب. الله يعطيك العافية حجية على هذا السحور المرتب، وحدها والله الولد اجا وخلى وديهم وطلعوا. مشكورة حجية. صار من الصبح واقف وياها اجهز بيها تقول لي وحدها. والله ما واقف وياك. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله شهر رمضان طويل كلهم اخليهم يساعدونك. وعلي تجي تاكل. حيدر أنت متى تعزمنا؟ باكر انا اسوي لكم عشاء. هو يوم السحر عندهم صارت عزيمة. اي يمتى تعزمنا؟ حيدر جايب سحوره وياه. يمتى تعزمنا يمتى؟ انا هسه ارجع ما يرضون يقولون قال ما مسحب من النسوان قبل تحب ترتب هيك شغلات وتلم تحب القعدة. يما شبعتيني تقرص، شنو السالفة؟ قال صار لها الطور. ام صار ساعة تقرص فيها تقول لي طلع لي هاي، صار ساعة تقرص فيها تقول لي صور لي هاي مالتي. هذا شوفوا اوديه شنو مسويه مال رمضان. ها يقولون تسحرنا وجهنا. انا والله خطيه ما بعرف شلون مرتبه. طبعا هسه جا عجينه مسوي دايت. عجينه شنو هاي الحلاقة الحلوة؟ اي علاقة حلوة. ها والله العظيم طلع صورتين وقلت له رحت الحلاق بالحياة لي بعد. إيه. قلت له علق لي مثل المرة. يقول رحت للحلاق طلعت صورة انور قلت له سوي لي مثل انور. شوف هيك بس حلوة حلوة والله حلوة. انا الباط مال انور. نازك حتى يا سيد.